كثير بيقولوا ما تتخانقوا قدام الاولاد، او انه ما كثير تحبوا بعضكم قدام الاولاد. Je veux bien، بس اذا صارت هيدا الشيء c'est dans la nature des يعلمهم هذا الشيء. ايه، dans la nature des choses. انت كيف تستلقى الموضوع هي الفرق كمان. انه صارت بدها تصير، طب ما نحن human beings. يعني عم بقول لك انا بمزح كثير، انه بقول لهم هلا خلص انا بطلت لا psychomotricienne ولا coach، يعني هلا انا ام او هلا انا partenaire. يعني so اذا هيدي الشغلة عم بتصير، c'est la vie. donc انت عم تعطيهم اياها، طالما انت you handle the rest بطريقة مرتاحة اكثر، عم بتفكر معهم عن اللي صار. عم باخذ كثير ال negative، بس هو هيدا الاكثر اللي بيصير. بالعكس، if you show love, cuddles and بالعكس it's good. واكيد في ages معينه، يعني السؤال اللي عم تساله كمان مهم، لان في ages هن بيصيروا ال pré-adolescent او وقت اللي بيكبروا شوي، في اشياء بتزعجهم، بيستحوا اكثر، بيكونوا هن they are thinking about all these things. فانت بدك كمان تكون في ايه قادر تحكي معهم بهول المواضيع. so اذا انت صارت قدامهم، tant mieux، عم تريحهم، عم تخلق لهم هيك ouverture تنحكي بهذا الموضوع.